أهلا وسهلا بكم يا أصدقائي في إطار استعدادات لفروض المرحلة الرابعة لمستوى السادس ابتدائي. سنرى امتحان الثاني للدورة الثانية مادة الفرنسية. بالنسبة للفرنسية كيكون عندنا بحال ايفالياسيون، يعني تكست، كيسيون دو كومبريهنسيون، لكسيك، غرامير، كونجوغاسيون اي برودكسيون دو ليكري. اذا كيكون ديما عندنا ان تكست نقراو التكست مزيان باش نفهموه ونجاوبوا على الاسئله. بالنسبه للاسئله يعني الاجوبه ديالهم كيكونوا في النص. اذا غنبقاو يعني نقراو النص بعد. اولا يعني نقراو التكست. pour voir et être vus les piétons doivent respecter le code de la route. Voici quelques conseils de sécurité routière à respecter. Marchez loin du bord. Utilisez les passagers pour piétons pour traverser. Regardez à gauche et à droite avant de s'engager. Portez des vêtements clairs ou un accessoire réfléchissant le soir. إذا بالنسبة النص هو كيهضر على لو كود دو لا روت، يعني قانون يعني السير. إذا وكيقدم نصائح كونساي دو سيكوريتي، يعني نصائح لا سيكوريتي ديال الطريق اللي خاصها تحترم. خاصنا نمشيو بعيد على داك الحافه ديال الطريق. خاصنا نستعملوا يعني ممر الراجلين باش نقطعوا. خاصنا قبل ما نقطع نشوف يمين يسار الى اخره. وخاصنا بورتي دي فيتمون، خاصنا نلبسو دي فيتمون واضحين يعني في الليل. اذا نجاوب لي كيسيون. عندنا السؤال الاول دوني ان تيتر دو سو تيكست. ملي كيقول لك دوني ان تيتر عطي عنوان، والعنوان غنشوفو انطلاقا من النص. بالنسبه للنص اللي كيعطي نصائح لي بيتون، يعني كيعطي لي كونساي دو سيكوريتي. اذا غنكتبو لي كونساي كاقتراح. لي كونساي وجبناه من النص، لي كونساي دو كوا دو سيكوريتي بور لي بيتون، ولا لي كونساي دو سيكوريتي dans la route, ou pour les conseils de sécurité routière. Très bien. إذا نمشيو للنص السؤال الثاني. relève de conseils donnés aux piétons. بالنسبة لي كونساي راه كاينين يعني هنا مارشي لوان اوكي دبور اوتيليزي. هنا عطاونا دو كونساي غنكتبوهم راه كاينين في النص. مارشي لوان اوتيليزي لي باساجي. إذا نقولوا مارشي لوان loin du bord et utiliser les passagers. Utiliser les passagers. Très bien. إذن السؤال الثالث. pourquoi les piétons doivent porter des vêtements clairs le soir. يعني قال لك علاش يعني الراجل خاصهم يلبسوا يعني ملابس يكون يعني واضحه في الليل. علاش باينه؟ لان باش يعني يبانوا لي كوندكتور اكسيتيرا، يعني بور اتر فيزيبل بار لي كوندكتور. اذا هنايا بور يعني اما كنجيب كيكون بوركوا لماذا، اما نجاوبوا بوركوا يعني باسكو ولا كار ولا بور اتر. هنايا ما كيكون عندنا بور خصنا لانفينيتيف من بعد. اذا بور اتر فيزيبل بار كي بار لي كوندكتور. هما السائقين par les conducteurs. Très bien. Quel est le type de ce texte? إذا عندنا نوع النص. ملي كيقول لك لو تيب دو تكست سي نوع النص. بالنسبة لو تيب دو سو تكست واش عندنا ناراتيف و انجونكتيف. اوكي شنو هو ناراتيف؟ يعني حكايه كي صارت شي حكايه، ما هنا كيعطي نصائح وكيستعمل لي فيرب على الامبيراتيف. اذا هذا تكست انجونكتيف. اذا غندور عليه انجونكتيف. اذا انجونكتيف تكست انجونكتيف هو اللي كيدوني كيكون فيه نصائح، كيكون لي فيرب اللي كيستعملوا على الامبيراتيف في الامر الى اخره. اذا هو اللي كيعطي دي كونساي ولا لي زوردر اوامر. اذا غنمشيو لسؤال ليكسيك. بالنسبه لليكسيك سؤال 5 جيكري لو سينونيم دو شاك مو. شنو هو لو سينونيم؟ هو المرادف، المعنى ديالها. عندنا لو كوندكتور هو السائق، ممكن ناخذ مرادف هو لو شوفور سائق. عندنا لو فيلو هي بشكليته. اذا نقولوا مثلا la bicyclette. Très bien. عندنا une sanction هو عقاب او يعني اذا غنكتبوا مثلا مرادف punition مخالفه الى اخره punition. اذا نشوف السؤال السادس. je souligne le préfixe et j'entoure le suffixe. البريفيكس بالنسبه للبريفيكس هما واحد الكلمات كيكونوا بالنسبه للبريفيكس في
اول بريفيكس في اول كلمه، وبالنسبه للسيفيكس كيكون في اخر الكلمه، وكيدلوا على يعني واخا كتزيد هذاك البريفيكس سيفيكس كيعطيو معنى اخر بالنسبه للكلمه. اذا غنحاولوا نسطروا على البريفيكس ونأطروا ندوروا لو سيفيكس. اذا عندنا امبوتياج، امبوتياج عندنا اذا هنايا غنسطروا على البريفيكس اللي هو ام، امبوتياج. امبوسيبل، امبوسيبل باقي نسال امبوتياج، وعندنا اش هي كدل على السيفيكس، اش سي سيفيكس. عندنا امبوسيبل اي ام هي بريفيكس، وهنا ما عندناش سيفيكس. رابيدمون، رابيدمون بالنسبه لمون ام او ان تي هي في اخر الكلمه هي سيفيكس ام او ان تي، اذا غندوروا عليها. سورشارجي هنا عندنا سور هي وكان نسطروا عليها هي بريفيكس، اذا بريفيكس كيكون في اول الكلمه والسيفيكس كيكون في اخر الكلمه وكيبدل لها المعنى، يعني اما كيبدل على الضد ولا الاعاده الى اخره. بحال امبوسيبل ما كنزيدو يا بوسيبل يعني ممكنه، ما كنزيدو ام كيولي الضد ديالها كتولي مستحيل، يعني كتعمل العكس ديالها. اذا نمشيو سؤال 7. سؤال 7 كومبليت بار لي سيفيكس اي لي بريفيكس سويفون. عندنا دي اكسيون مون. اذا بالنسبه لمون اذا كتجي في الاخر، اوكي، اسيون كتجي في الاخر، اذا هما سيفيكس. وعندنا دي كتجي في الاول هي اذا هي بريفيكس. اذا غنمشيو لو شوفور رولون لونتومون، لونتومون غنعملو ام او ان تي يعني ببطء، اذا ام او ان تي، ام او ان تي. اذا هنايا عندنا يعني عندنا سيفيكس. غنمشيو لا سيركيلاسيون اسيون، اذا غتجي في اخر الكلمه لا سيركيلاسيون، لا سيركيلاسيون اي دونس. اذا اسيون كذلك سيفيكس. بقى لينا الشارج، كيشارج الكاميون العكس ديالها كيشارجي كيعمرو، ديشارجي كيزول يعني كيديشارجي كاميون، يعني هنا غيكون في الاول عندنا دي او اكسون. اذا بالنسبه لديشارج لو كاميون هو اذا كيجي في الاول، اذا هو بريفيكس. تري بيان. نمشيو للغرامير. سؤال 8 جو سولي لي فراز امبيراتيف. شنو فراز امبيراتيف اللي كيكون فيهم امر؟ وباش تعرفوهم ما كيكونش فيهم برونوم، ما كيكونش فيهم جو تي اي نو، وعندنا 3 يعني كيتصرفوا اما كيتصرفوا في تي وكيتصرفوا في نو، يعني في دوزيام يعني بروميير بيرسون سانغولير، بروميير بيرسون يعني عندنا دوزيام بيرسون سانغولير، وعندنا بروميير بيرسون بلوريال، وعندنا دوزيام بيرسون بلوريال. اذا غنمشيو هنا نجوي با سور لو تروتوار، اذا هذه فيها امر، اذا يعني غنسطر عليها كاين بيل فواتور، هذا غير تعجب. ريسبكتون لي بيتون تا هو امر غنسطر عليه. تري بيان. نمشيو السؤال التاسع. جو مي لي فراز سويفونت على فورم نيجاتيف، يعني ملي كيكون عندنا فراز يعني عاديه وكنرجع نيجاتيف النفي كنزيد نو با، ونو كتكون قبل الفيرب وبا كتكون من بعد لو فيرب. اذا اجينا هنايا شنو نعملو؟ سهله، ال ونعمل نو ومن بعد نعمل الفيرب ترافيرس، ترافيرس با افيك ونكمل الجمله. ils ont brûlé les feux rouges. اذا غنقولوا هنايا غنبداو ب il، ملي كيكون عندنا باسي كومبوزي فين كتكون ان كتكون قبل لو يعني لوكسيليير افوار ولا اتر على حسب. اذا هنا عندنا نو اون، اذا ملي كيكون عندنا دو فويال كنعملوا ابوستروف، يعني تولي ils n'ont pas brûlé ونكملوا الجمله brûler les feux rouges. très bien. اذا نمشيو السؤال 10. سؤال 10 عندنا جو كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز ا لامبيراتيف. لامبيراتيف الامر، وفي لامبيراتيف ما كيكونش عندنا البرونون جو تي. وبالنسبه للامبيراتيف كيتصرف في ثلاثه، كيتصرف في دوزيام بيرسون سانغولير، وكيتصرف بروميير بيرسون بلوريال و دوزيام بيرسون بلوريال. اذا بالنسبه لدوزيام بيرسون سانغولير كنقولوا بحال تي، كنقولوا اذهب انت، يعني انت بحال بالعربيه، ولكن في الترمينيزون ديالو كتبان بحال عنده يعني بحال كنصرفوا في جو. اذا تبعوا معايا عندنا غالونتير، اذا غالونتير يعني نقص لا فيتيس دو لا فواتور. اذا هنايا طالبين منا دوزيام بيرسون سانغولير، اذا نعملوا غالونتي، غالونتي اي اس على فان. هنا جوي عطينا دوزيام بيرسون بلوريال يعني بحال فو، اذا او زد في الاخر، اذا نعملوا جوي او زد. عندنا ابروندر دوزيام بيرسون سانغولير، اذا بالنسبه هنا ما تكفانيش غنكتب هنايا ابرون، ابرون.
يعني يعلم aux enfants le code يعني قانون السير أو قانون السير. إذن apprend aux enfants le code de route. إذن غنمشيو بالنسبة للسؤال. عندنا لو فيرب فير في بروميير بيرسون بلوريال بحال نو. إذن هنايا بالنسبة لبروميير بيرسون بلوريال الوغ فير كيتصرف فوزون، نقولو فوزون فوزون اتونسيون سور لا روت، يعني خذ الحذر ديالك في الطريق. إذن نمشيو للأورتوغراف. إذن جو مي لاكسون كونفونابل. لاكسون إذن غنعملو الاكسون واش غراف ولا ايغو. ايغو عاديه، وغراف كتكون في يعني شي جال معاكس، وكاينه يعني شابو اللي كيكون فيها او شابو مثلا. عندنا اون مير، اذا غتعملها يدا اون مير سي اون مير سي غراف. اون سورسيير كذلك، ابري كذلك، شوسي او اكسون، اذا اكسون ايغو. تري بيان. اذا نمشيو للسؤال 12. جو مي لي نون كومبوزي او بلوريال، يعني هنا عندنا الاسماء المركبه. اوكي، يعني غنحولوها من المفرد ا ل دي للجمع بلوريال. عندنا غون بوين، هنايا كيكون اسم راه كيرجعوا هذا جمع وهذا جمع. اذا نقولوا دي نزيدو اس، يعني البلوريال كنعرفوا باس الا في حالات خاصه. دي غون بوين اس اس. ان تامبر بوست، اذا هنايا عندنا هنا بوست تامبر. اذا هنايا الاسم عندنا تامبر، اذا غنعملو تامبر اس على فا، وهنا بوست ما يتجا ليها تغيير. ان بار بو، هنايا كيكون عندنا بحال فيرب كيكون عندنا فيرب في الجمع ما كيرجعش اس، يعني كيبقى كتابس، كيبقى كما هو ما كيتغيرش، كيبقى ان فاريابل. اذا غنقولوا هنايا ما يكونش تغيير. اذا غنقولوا ديبار بو، ديبار بو. ان غارد مونجي، بالنسبه لغارد مونجي كذلك عندنا فيرب اذا ما يطرأش تغيير. اذا دي غارد مونجي. تري بيان. عندنا ان ري دو شوسي، هذه كذلك غتبقى اذا هنايا ان فاريابل. دي ري شوسي مثلا السفلي. اذا هنايا عندنا دو و شوسي، ري دو شوسي حتى غتبقى يعني في البلوريال كذلك، يعني ما تغيرش. اذا غنمشيو دابا برودكسيون د ليكري. قال لك rédige un texte injonctif de 6 lignes en donnant des conseils et des recommandations en tant que grand frère qui vient d'obtenir son permis de conduire. طلب منا نشئو ان تكست انجكتيف بحال اللي عندنا ديما كيكون لو تكست اللي عندنا في البدايه عنده علاقه برودكسيون دو ليكري. تكست انجكتيف هو اللي كيكون فيه دي كونساي، كيكون فيه اوامر وكنستعملوا فيه لي فيرب الامبيراتيف. هنايا تعطي نصائح وتعطي مثلا الاخ ديالك اللي غيحصل على البيرمي يعني ديال السياقه، يعني اللي كي فيان دوبتونيغ. اذا هنايا اللي يلا حصل على بيرمي ديال السياقه. وعندنا مساعدات اللي غنستعملوهم دي فيرب. اذا غنبداو بمقدمه صغيره وكنبقاو نعملوا لي كونساي، ممكن نعملوهم على شكل عوارض. اذا pour protéger quoi؟ pour protéger notre vie، يعني للحفاظ على حياتنا أو أرواحنا، notre vie il faut respecter quoi؟ respecter le code de la route ou le code de route. ونعمل جوج نقاط ونعطي النصائح. اوكي، ممكن نجملهم على شكل عوارض. اون فادي نعطيكم شي نصائح من هنايا. عندنا ريسبكتي، نقول له ريسبكت، ممكن نعمل مفرد هو غنخاطبو. ريسبكت لي فو، احترام. ريسبكت لي فو عندنا اي لي بانو، الضواوي والبلاكات. هادي نمشيو حاجه اخرى، ممكن نقول له il faut mettre la ceinture. ممكن نقول له il faut mettre، يعني خصنا نعملو حزام السلامه. il faut mettre la ceinture. la ceinture. ok, il faut mettre la ceinture de sécurité. اوكي، نعطيكم ممكن تجيبوا مثلا هاد لي كونساي نصائح، تجيبوا شي حاجه من هنايا، شي حاجه شفتوها كومسا، ممكن تاخذوا حتى من النص بورتي لو كاسك الى هاد النصائح اللي كاينين في النص الى اخره. عملوا 4 فقط. il est interdit de répondre. il est interdit يعني مرفوض انك تجاوب في التليفون اثناء السياقه. il est interdit de répondre. ممكن تحفظوا هاد لي كونساي لان يقدر يجيكم في امتحان حتى الاقليمي. répondre au téléphone.
يعني قالك 6 سطورة فقط. téléphone lorsque tu conduis. lorsque tu conduis. très bien. نزيد وحده. اوكي. تحرق الضوء. il est interdit de griller. هاي عطينا griller. ceinture خدمناها feu rouge feu vert يعني لي فو كاملين. اذا ممكن نقولوا il est interdit de griller le feu. il est interdit اوكي de ولا il est interdit de griller يعني تحرق الضوء. il est interdit de griller اوكي le feu rouge اوكي. اي ممكن خاصك اوبليجي تنقص السرعه. il est obligatoire de ralentir la vitesse. ralentir يعني نقص السرعه. la vitesse سرعه فين ممر مثلا راجلين ولا في سميتو ولا في لي رون بوين اكسيتيرا. اوكي يعني في رون بوينات ولا دون لي باساجي دو بويتون اكسيتيرا. هذا جوست يعني مثال لي باساجي دو بيتون. اذا سالينا التصحيح ديال الامتحان. اذا هنايا بعض النصائح اللي ممكن تقدمها الاخ ديالك. اوكي لي اوكي grand frère. اوكي يعني il faut mettre la ceinture. il est interdit, il est obligatoire de ralentir la vitesse dans les passagers de 8 ans. نتمنى نكون فدتكم بهذا التصحيح وشكرا والى اللقاء.